شلونك بدور؟ شو اخبارك؟ عفوا، قاعد تكلميني؟ انا حسبت اختك العودة، عيب تكلميني كذي. ياما قعدنا وسولفنا وضحكنا وطلعنا، ولا نسيتي؟ لا ما نسيت، ما نسيت ان بيننا عشرة وقعدتي وشربتي معانا وتعشينا وتغدينا، وهم ما نسيت انك بكتي ريل اختي. بكت ريل اختك؟ سويت انا؟ خذيتها بالحلال. بعدين بسك انتي واختك حقد وحسد، على شنو كل هذا؟ حقد؟ ما اعتقد. حسد على شنو؟ حبيبتي لا تنسين انك انتي خذيتي فضلة اختي. يلا عن اذنك، عندي محاضرة، bye. أقول لك سويت حادث. طلال هذه وقحة وقليلة أدب وما تستحي على وجهها. بدور نفس أختها بالضبط. ماكو قاعد تكلمني قدام رفيجتي تقول لي إني أنا اللي خذيتك من أختها، ليش يعني باخذك؟ لا هي مو راضية تقتنع إنك أنت اللي ما تبي أختها وإن أنت اللي طاب خاطرك. آي طلال لا تقول لي اهدي واللي عافيك، لا تقول لي اهدي. آي ما يدي. شلون يعني؟ شلون ما اروح مكان طلال؟ يعني شلون ما اروح مكان طريقتك فيه يا واهلها؟ يا الله ايدي قاعد تعور، قاعد اموت، ايدي ذابحتني. يوه يلا bye طلال، bye. سلامات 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 سلامات. تو الناس، تو الناس صارتني الزحمة. يبا ايش فيك؟ عسى ما وريني شوف. اي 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 شوي شوي. والله يا النفس، ايش فيك بنفسه؟ ايش فيني بنفسه؟ لو ما مرتك واختها ما صار فيني كذي. مرتك؟ مرتك منو؟ طليقتك بيبيو. سمعيني يا شيماء، والله العظيم مشكلتك مو بيبي ولا اخت بيبي ولا انا مشكلتك، انت المشكلة، المشاكل هذه كلها براسك. قبل الزواج قلت لك اذا احنا مو واثقين ولا احنا خايفين لا نجدم على هالخطوه. قلت لي لا احبك وتحبني وانت الشر حلل لك اربع. شوف انا الحين اللي شايفه كلامك شيء وفعلك شيء ثاني صراحة. مش حاسه بالذنب مثلا؟ والله ما ادري، حاسه بالذنب، تحسفتي وتعومستي ما ادري وين طريقك، والله العظيم ما ادري، ما ادري والله. ما ادري وين طريقي، انا مينونه، انا اللي سويت حادث وانا اللي كسرت ايدي، وباكر بكسر راسي، عقبه بكسر ظهري، بس خلصنا ينيت وقعدت. بسم الله عليك، بسم الله عليك، ايديك مو مكسورة، ايديك فيها رضا، الحمد لله ما فيك الا العافية، شو الحياة؟